الزول في الأول. السلام عليكم. Bonsoir à tous. J'espère que vous allez bien. Adno غالا نديبريفي لا جي اس كا كونتر لوسما 2-1 خسر لا جي اس كا كونتر لوسما. هاد نهضر في الماتش، هاد نهضر في لي توب لي فلوب، هاد نهضر في خير على دني ندير ديبريفي كي كوم دابيتود. دونك واش تثرا تلايكيمو ماكسيموم لو ديبريفي انكشم ديريكتومون وشو والو انكشم ديريكتومون نهضر في الماتش باسكو انديفيزي الماتش كي انديفيزي ديبريفي كي في ثلاثه لي بارتي. لا بريمير بارتي هاد نهضر فين يضران داخل الماتش، لا دوزيام بارتي هاد نهضر كاتاستروف اي غر ولا ان ماتش اوسي كاوتيك اوسي كاتاستروفيك ليكيب لا جي اس كا. ونكفو هاد نهضر ايفيدامون لي توب لي فلوب، نهضر في لي زانديفيدواليتي وكل يوم لا ريسبونسابيلتي ناس الى خسر ياكيني بوساكيني. نهضر في لا كومبوزيسيون ديكيب، لا كومبوزيسيون ديكيب شو تكشم لا جي اس كا اكس عن خلال لي زابسون دو كورونا. دونك حمرون كاروم يرنا غورسن سوياد يرنا غورسن ميكيداش ايني غيبوينا نروح سور اون تاكتيك امبروفيزي سنور فانتيد نونطرينو راكيني لافاني وقبل الماتش كي نورجا كوني بيرسونيلمون ورجع غادي يلعب رايح لاتيرال ورجع هذه لعبنا بديت الماست مي لو شونجمون يتواخدم ديريكتومون سلا كومبوزيسيون ديكيب مام كي ديكشم سيكو بن عبدي سرسيت ديال لاكس لا كنت تيجي بالي يسرز بن شريفه لا كذ ايتا بتسلم سور لو كوتي يسلعب رايح لا كذ بن شعيرات الماست لو عرفي قدو شريف بن سايح لا كذ بون واتش زرا كون نهضر دا شحال وياكينيا في لا ليكتور دي ماتش امشي زمرات تربح الله امشي زمرات تخسر ان ماتش اللي فيت جو يهضرت في يانو فلاس لافاني ماتش كيني لافون ماتش ينس سميدي خدم لا كونفرنس دو براس يناد بلي هذه سير يا ويلي فيت جو على دياسن هذه سياثني هذا الحون اون سافافور اي فينالمون ينين ولا ساكي الماتش بوساكي سيكو لي فيت جو كل حان دي فافور لا جي اس كا. لا بروميير شوز le premier but d'Houssin dans les premières minutes, un corner qui jouait d'une manière assez normale. واحد سيقلو جوار نيدي تلمست واحد il pique une tête plongeante sur le mais c'est pas possible mais tu fais l'erreur نتاعك dans un match tu dois être concentré à 100%. داكشي ماتش اون غرينتا داكشي ماتش الهيفا داكشي ماتش سوينات داكشي ماتش كتحرص على الديفيرسير هتجي واحد داخل لي 18 juste le début de match et là le but ni marqué ça a changé complètement le match parce que si l'optique لوسما بلي از ديفوندين الغرق نلعب ولا جي اس كا ما تفكر سا بالون نزرا بلي ولا جاجو تسبرودوي لا جي اس كا سي اون ايكيب كي جو اون كونتر وذو فغالا فهمن شو ولكن وتفهمنا لا فوالا لا جي اس كا سي با اون ايكيب كي كراي دو جو وتسعى لي مويان وتسعى لي جوار وتسعى le système de jeu ou ça a une stabilité pour une équipe avec des venus une équipe avec des créer des occasions, une équipe qui a une défense ou ça a les automatismes qui là j'ai est-ce que c'est une équipe qui joue en contre, c'est une équipe qui utilise les coups de pied arrêtés نزراتو كشو على Guinée. Et ben dès les premières 10 minutes la GSK تخشم dans le pire scénario ينس dès le match après la fin du premier mi-temps نزرب لي deux occasions la l'occasion نقدر شريف زرير ميغا راتا l'occasion c'est bon يكفى الماتش ينس قدر شريف ناد ما يرتي l'occasion دي فغي الماتش complètement. mais ورجي غارد il est aussi mauvais, c'est un joueur نهضر في les top flop نهضر في les individualités mais la première mi-temps moyenne la GSK par moment سي تلعب مي نزرب بلي اكنثيدنا واتي تعاوذا مالت تلعب كونتر اون ايكيب ايسي تغلق نلعب الجو لي لون بالون et ذلك تعاون لا ديفونس نيغلا نا كوتي دونك لي لون بالون سي كيك شوز تري تري سامبل بور لي ديفونسور دو لوسما. لا دوزيام ميطون نكشمد على دوزيام ميطون نرجع هذه لي وجديد هذه لي او موان تيلي او موان الحاجه يضرون تيلي اون رياكسيون نرجع تيلي اون رياكسيون ليكيب لا جي اس كا نرجع لي جوار لا جي اس كا ديرياجين نزرا بلي تاكتيكمون يسون ليميت نسالم هذه لي وجديد. اي لا دوزيام ميطون سي سيلونس راديو سي لون دي بير دوزيام ميطون لا جي اس كا دوبوي الديبي دو سيزون ما نزمرنكس الماتش نين البرج باسكو الماتش نين البرج كذا الماتش كي بوساكيب سي براسك لا ميم شوز شو كان ساكيني لو سمات تاع لي جوار زات تاع دي بيوتور كي اون ماركي كوم محيوس كوم فوالا او انشتاغينيوك لو فيت جو يقولان لو بريمي بوت كو تي اونكاس لا رياكسيون اللي تسد فيه اسن تفكر اكادو ناوني دلي كادو خطي ناوني دلي كادو تمدو تاع لي كادو تيخر تاع لي كادو لي جان كومام
Moud Mason un cadeau pour nous tuer avec un deuxième but. Et ça finit avec un deuxième but. Il gagnera complètement les espoirs de l'équipe d'Oral. Après, c'est le but n'est le tobal, mais tellement tellement il y a qui demande de nous jouer collectivement. C'est dans la moyenne là. Ce n'est qu'un but de plus. C'est tout. Le but est quoi du ça 1-0, on a quoi du ça 2-0, mais à 15 minutes de la fin. Zmerd nini oui, zmerd roh حاجة. Mais à 4 minutes de la fin, après l'arbitre il se fait rapidement, donc ça va rien changer. Une défaite de 1-1. هاد نظرتو لا في l'aspect فيوث الحاجة سي كو الساقيني لافاني لي ديريجون لا جي اس كا كمال عبد السلام شريف ملال لا ديريكسيون لي سيبورتور يقلان تكريتي كاين بوزيدي ميقلا في لا ديفونس الساقي نورمالمون توالم الساقي نورمالمون تفهم لو بروبليم دو لا جي اس كا لو بروبليم ديال الفوتبول ماشي ما ديسيدي داك الشيء في لافال لاطاك ما ديسيدي داك الشيء في لافال لا ديفونس نو سا نيكزيست با شغل كاين لي زونترينور اكس لعاب لا ديفونس لي زونترينور اكس لعاب لاطاك دون لا ماجوريتي دو طون تيرين اوبليجي هاد لافناكني ما تصود دي جوار تظن بلي ما طفنا بالون تيزمرنا لا ما طفنا بالون زمرنا خمن لي سوليسيون اي غير ندير بوزيدي باسكو كونط البورد on a joué يمكن نلعب ساكي on a joué يمكن نلعب ساكي باسكو l'individu on a joué toute une saison يمكن نلعب ساكي c'est une équipe تكنا دا بالون بون سي باسكو اش خميس مي بوزيدي اش خم بوزيدي اف كايسنو كبالون اتاكي ثاغيت l'avant contre c'est le truc le plus simple à faire quand les joueurs qui sont limités les joueurs sont limités خاطر لين كان نوال داونا نونطرينور étranger يسار سكطر وطر ولا نلعب عندك بالون لا الا قات جوط صافي لونطوني ما فغادت اتجوج طفل اللي خدامي ناس يمكن سكو هداكا في لافان هداكا في لافان زعما تجوجيا بريمي ماتش ناس يسيي فا سا فونكسيون با بروشان ماتش زعما سني يلعب لا ديفونس بروشان ماتش زعما يغلق العاب باسكو يوالا بلي ليكيبا كيما تلعب بالو تاع لي ليميت تاع دي ليميت دون لو جو النادي دا شحال ياكي لاطاكو شويه تمسفهمنا كضوايو بالون يثلمس ساعات دي فاي الوهايم ناثيد depuis une semaine هضر فلاس قراس نسيوث لا باسا غارزن الحاله ثوانا ماسا جيم كليسما يون جوار بالقسمينه ديال هذا التريبلي وكثر الماس سي ان بروبليم ماشي لا ديفونس لا في لاطاك لعب امشي تزمر تلافض امشي تزمر تقابل لادفيرسير كاع تلافض ماشي امشي تبغي تلافض نو طال ما مشيت بغات تلعب يمكن نلعب كونتر البارسا نلعب كونتر ريال بيان سور غاس ندومينيا بيان سور غاس نطفغا بالون يزري وجمير غيرها صافي اوبليجي هاد غرقا لعب اوبليجي هاد لعب في لي فابلاس نسنس لافا في لي فابلاس لادفيرسير سي لا جاسكو تلعب راه في لي فابلاس لوسما قلبنا في لي فابلاس لا جاسكا لي توب جو بونس ولاش ها سورتو اوكان جوار ديال لي توب اوكان جوار ديال لي توب زعما غاتسرسا لي جوار لوسما دي توب بورسيو على لي جوار لا جاسكا تالمون زون ايتي سداو لا موين ولاش مي وتلو مع لي جوار فدا لونطاينور فدا الواقي لي فلوب لو بروميي فلوب سي قدور شريف ساكن ساعه لا بروف دي بروف بلي لو مايو لو تريكو ناخذ شحال برداني مقر مليح في الكومونتير الماتش يذون ثوالا مي قبلسين عارف ديريكتي مي قاعد ماشي جوار عاودي ويتاراتي لي زوكازيون ولازم تلافط في لاسبوان فيكساسيون واش كشي زمر هذا يخدموك هذه راح في مانيس هذه راح ديزنستيغ طون غادا في كار هنا عاودي كارنا دوزيام فلوبر سا سي رايح اي بن شعيره لو ميليو تيران لا جينسكا كي تي اكوتي خاطر نتادي وين لا سوليسيون نتادي في كان الحاجه يقلق تدناف دون لو جو ما نصعب بالون il était inexistant زمر غادر نو غرسن بن عبدي مالغريك بن عبدي شو ميليو تيران انت بريكوليني يساعد فير ديباني يساعد فير مي تيزي بولي دانتيك des erreurs de marquage la défense complètement à côté donc le flop maintenant c'est une flop d'équipe de l'équipe et خسران de l'équipe غلطان et le troisième flop c'est la direction une nouvelle fois تدينا وتعاود c'est la direction on vire pas un entraîneur qui gagne des matchs et tu راه تفير هذا الانترينور غاساكينا تفير هذا الانترينور افون ماتش ميغينا تفير هذا الانترينور يكسر ربح لي ماتش ثري سكي بالك نربح تفير هذا نوترينور توري سي كوا سو تايمينغ سي كوا سو دي تورا كثانو غالا تفير الا قلي جوالات دارنا ريكوبير لا كونفيونس بروشان ماتش كونتر مديه بارك هذا السماطا ياكين تي خردا غير سماطا ياكين جيريت بالو جيريت ليكيب سو بالو و جيسبر كو كمال عبد السلام دي غادي هضر ودي كريتيكي ادي هضر ديني ماشيني مازال نسعى الوقت نحواج الوقت الور كو بوزيدي يخدم انولي بسكرا اون لا كريتيكي اف انولي بسكرا
كومام إلها لاقل يا حبيبي لاقل. فوالا نبدا حتى قال ندبري فاكيني لا جي اس كونطرا لوسما تشوف ترى اتلايكي من لا فيديو هاكي نكون دينا قيمتي لهنا واش كاسام كاز